حباس نبعات إثيوبيا تنفر مقالة أب أوها باقل قالوتن حبرة سبن في اللايدما أب مسلن تتقامنتن قدات أكالات أملكيتو مزملكتهم أكالات مدرخ الساليتو أبت مدرخ تساتفت زخون وقنات أب محبرسب بفلاي أب قدات أكالات مسلن تتقامنتن تقام مهلاو قاليتهم أب أوها باقل قالوتون بتعمي أب قدات أكال أفلا لا يلو قدات أكال زي مقبال له قدات أكال كم شخم جاها مساعد له زيون ناي السبات مسل من الدفاع ناي زقاتات مسل من الدفاع يو سلازيون كستاخل زملكتهم أكلاتون كوستو ويلناون يتناهمنا لنا زي مدرخ زي تتناخر قصل له كم دعنا المساقبات ناتصنع قربوا لهم زي تترقاقي في خايو أجندة تقرنا يقون يو علتا وسرح التناون بجنبي تحاسيونا ليو تكسب قصد مفتح متسيخلي بحدلية المفتح سلازيلا سلازي نايخل لنا أجندة خينو أب مستوافرنا لعودة سرح نقدر أكل تخرط كيرنا هنسرح هي زلاو أبت مدرخ زترخبو مكتل بيرو حلافي سيفيل سيرفيس أيتا قداي برها اتزلو دليتن تتقامنتن قدرات أكلات زي متاتن مخانو إذن ممحياش كم زسرح قليتهم طقلالا سرحتنيا منقسنا قوابي 135 شحن 23 زقوني كابهم زلونا قدرات أكل نولهم كاب 600 زولصو أيكونن زي ب100 وقت وسخلخا 0.04 مئتاوي سلازي بزح خنصرح لنا مسي قد أكل لنا نولا زلنا እንደገና ኣብዚ ዘለና ሲቪል ሰርቫንት ውን ውሕድ ስለ ዝኾነ ብዙሕ እንሰርሐሉ ለና ስለዚ እዚ ንሕድ ዘይሰሪሕና ኣሎ ኮይና ተጠቃምነት ናይቶም ጉዳት አካል እንድሕሪት ዝምለስ ዋና ዕላማ ዘመድረኽ መምሕያሽ ኣወሃባ አገልግሎት ሕብረተሰብን ምርጋዝ ተጠቃምነት ጉዳት አካላትን ምዃኑ ዝገለጹ ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ትካል ሓባስ ንብዓት ጨንፈር መቐለ ኣይተፀሓየ ኣባይ እዚ ኣብ ምጥንኻር ድማ ምስ መዳርግቲ አካላት ብምዃን ክሰርሕ ኢሎም ሕዚ ሕብረተሰብ ክመጽእ ከሎ ካብ ከተማ ጥራሕ ይኾነ ዝመጽእ ካብ ገጠር ናብ ቢሮ ክመጽእ ንድሕር ኮይኑ ከብቲ ዓጪዩ ቆልዑ ዓጪዩ ዝመጽእ ኣብዚ ዘገልግሎ ክስእን ከሎ كلتا خسارة إزخون سلازي أوها باقلقالتنا يعبيناس تازلا بتصبوت خوينا بتصبو زي يقبو ندحر كوينا أي قب كان زبلقن ملاش كوها بالله عادو قد أكال أقلقلوت كراكب ندحر كوينكم أفتازا أخدا بيرو رامب خلو الله ويكاليف تخلو الله أنت زي لقن تقول أكال أبتحت خوينو نحلافيس أو ألا أقلن دابلا لا تسوي عزوعل توم زملكتهم أكالا سلاز نورو ياوزو تقوارا قوروي ميلان حسب